يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. سهلا بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الفيديو ديال اليوم غادي نحضر معكم واحد الشهيوات ضمن مائده الافطار، وكنت حضرتهم من قبل وقلت علاش ما نشاركهمش معكم. غادي نحضر معكم واحد سالاد وواحد كيكه ديال المول العجيب، كتجي بواحد الطريقه اللي هي زوينه. وغادي نحضر معكم واحد الطريقه جديده ديال الكرواسه اللي غادي تكون معمره على شكل ساندويتش كيف ما كتشوفوا معايا. كتجي زوينه وكتجي خفيفه. نخليكم مع المقادير طريقه التحضير. اول حاجه غادي نحضروا العجين المورق. غادي نحتاجوا هنا واحد بزاف ديال الفرص، شويه ديال الملح، نص كاس ديال الزيت، شويه ديال السكر، واحد المعلقه ديال الخميره وبيضه، وكاس ديال الحليب كبير مخلط ما بين الحليب والماء. غادي نديرها هكا في عجانه او في قصريه اللي عندكم. غادي ندلكوها مزيان، اهم حاجه خصها تدلك مزيان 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 كما كتشوفوا هنا. خدات وقتها في الدليك. من بعد غادي ناخذوها، غادي نديروها في شي اناء او بلاستيك غذائي ونغطيوها مزيان. نديروها في الثلاجه المده ديال تقريبا نصف ساعه صافي. من بعد غادي ناخذوا الزبده مارغرين ديال التوريق، غادي نقطعوها بحال هكا ونخليوها صاينه. اللي بغيتو هكا كتجي طريقه اسهل. غادي نغطيوها غادي نرشوها شويه بالمايزينا او النشا، ومن بعد غادي نحطوها ما بين ورقتين ديال ورق الفرن، وغادي ندلكوها هكا نسطحوها مزيان حتى تسطح تولي على هذا الشكل. من بعد غادي ناخذوا العجين ديالنا من بعد ما خرجناه من الثلاجه، كنحيدوه من الاناء او بلاستيك غذائي او نتوما فاش دايرينه. المهم كنرشوا طاوله العمل بالدقيق وكنبداو ندلكوها هكا بالمدلك. كنسرحوها على شكل مستطيل يكون طويل، ما كتاخذش لينا الوقت بزاف او المجهود صافي. من بعد كنجيبوا الزبده ديالنا كنحطوها في داك المستطيل وكنجمعوا الجوانب بحال هكذا، وصافي كنبداو ندلكو. كنسطحوا ديك الزبده اللي كاينه في الوسط وكنعاودوا نتنيوها على 4 كيف ما كتشوفوا الطريقه قدامكم. كندخلوها كنديروها في شي بلاستيك غذائي، كندخلوها عاوتاني للثلاجه لمده ديال نصف ساعه تقريبا او اكثر. المهم ما كنتوش مزروبين خليوها اكثر. كنعاودوا نخرجوها عاوتاني كنديروا لها نفس الطريقه. كناخذوا المدلك كنسطحوها هكا مزيان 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 باش هذيك الزبده اللي داخل حتى هي تسرح معنا في العجينه. وهاد العجينه كتجي ناجحه وكتجي زوينه زوينه بزاف، وممكن انكم تستعملوها في اي حاجه. انا استعملتها في هاد الكرواسه وجات زوينه. وهكا كنعاودوا نفس الطريقه كنتنيوها على 4 وكنعاودوا ندخلوها عاوتاني للثلاجه. وهنا عاوتاني كنجبدوها المره الاخيره اللي هي المره الثالثه. الا عندكم الوقت ممكن انكم تخليوها اكثر من نصف ساعه، تخليوها حتى لساعه حتى لجوج سوايع. نتوما عارفين العجين المورق قد ما بقى في الثلاجه قد ما كيكون ناجح. صافي هذه الطريقه الثالثه واللي هي الاخيره. غادي نديروها على شكل مستطيل كيف ما كتشوفوا صافي. وغادي نخشيوها نعاودو نردوها في بلاستيك غذائي ونردوها للثلاجه صافي. وعند الاستعمال عاد نجبدوها. انا هنا غادي نستعملها، جبتها من الثلاجه باش نستعملها ونصاوب كريوسات صغار. كيف ما كتشوفوا صدحت العجينه على شكل قسمتها على جوج. صدحت الاولى على شكل مستطيل وبديت كندير هكا مثلثات وكنحلوهم من التحت. كنديروا لهم واحد الفليحه من التحت ومن بعد كنبداو نجمعوهم هكا على هذا الشكل.
الطريقه السهله كيف ما كتشوفوا، كتاخدش لينا الوقت بزاف نهائيا، كيجيو زوينين بزاف وكيجيو علاش كيساندويتشات وكيجيو خفاف. صافي كنبقاو غاديين على الطريقه حتى كنكملوا كلشي الكريوسات ديالنا كيف ما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل. وهذا النصف الثاني حتى هو غادي ندير ليه نفس الطريقه، كنسلخو المستطيل هو الاول، من بعد كنديرو الاشكال مثلثات وكنحاولوا اننا نجيبو عبار واحد باش ما يجيش شي كبر من شي كيف ما كتشوفوا. كنعاودو نديرو نفس الطريقه، كندير واحد الفتيحات في التحت، من بعد كنجمعهم هكا كنتنيوهم. صافي من بعد كنديرهم في الطاوله اللي غتدخل الفرن، كنفرشوا لها واحد الورق ديال الفرن وكنستفوا فيها دوك الكرواسات ديالنا. من بعد نخليهم حتى يخمروا على خاطرهم، يتخليوهم 2 سوايع حتى ل3 ديال السوايع حتى كتشوفوهم خمروا على خاطرهم. من بعد كيف ما كتشوفوا هنا ملي خمروا درت ليهم البيض، كندهنهم بالبيض ورشهم بشويه ديال البافو او تخليهم هكاك اللي بغيتو. صافي من بعد كندخلوهم الفران يكون سخون، يكون سخناه من قبل. كنحطوهم من الفوق حتى كيطيبوا من الفوق وكنردوهم من التحت يتحمروا شويه، وهكا كيكون الشكل النهائي ديالهم. شفتوا كيفاش كيجيو زوينين وكيجيو مقرمشين كيف ما كتشوفوا ورطبين من الداخل، وفي نفس الوقت فيهم ديك التقرمشه ديال العجين المورق. شفتوا كيفاش كيجيو زوينين. كنتمنى انكم تجربوهم. وهنا الطريقه كيفاش غادي نعمرهم ساهله، الطريقه ساهله ماهله، ممكن انكم تعمروهم باي حاجه. انا خديت هنايا لادانت فيني او الديك المدخن، خديت لانشون والفرماج ديال الساندويتش قطعته على شكل مثلثات، وخديت هنايا جبلي او اي جبن عندكم. صافي من بعد كنحلوهم بحال هكذا كيف ما كتشوفوا كيجيو خاوين من الوسط، وكيبقى التعمار على حسب الذوق ديالكم. ممكن انكم تعمروهم باي حاجه، الطون، لي ستيك ديال لاداند او الدجاج اللي بغيتو. المهم كندهنو هنا شويه باي جبن عندكم، كنفرشوا واحد الخصه، كنديروا هاد لاداند فيمي، وكنديروا مثلث ديال الفرماج ديال الساندويتش. كيجي الشكل ديالو زوين وكيشهي وكيجي زوين وخفيف. وهنا الطريقه الثانيه غادي ندير لانشون والجبن مثلث، وهذا الشكل ديالو كيجي على هذا الشكل، كيجيو زوينين بزاف. كنتمنى انكم تجربوهم، ما غاديش تندموا عليهم. وحتى الطريقه ديال العجين ديالهم راه ساهله، واخا تبان لكم واعره وفيها 3 ديال المرات، ولكن راه ساهله، كتاخذش منكم مجهود بزاف وما كتاخذ حتى الوقت بزاف. وهنا غادي ندوزو نحضروا الكيكه ديال مول العجيب اللي حتى هي كتجي زوينه بزاف. عندنا هنا كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، كاس ديال دانون ديال البنان، و3 البيضات وجوج فاني، 3 ديال الخمارات. غادي ناخذوا اناء غادي نديروا فيه 3 ديال البيضات وكاس ديال سنيده ديال العنبه وجوج ديال الفاني، وغادي نطربوهم مزيان حتى نحسوا بديك السنيده دابت لينا في البيض، وكيولي هكذا البيض اللون ديالو تغير ولا شويه ابيض. كنزيدو الزيت، كاس ديال الزيت، وكنزيدو هنا دانون ديال البنان. ممكن انكم ديروا اي نكهه، ولكن هذا ديال البنان كيجي زوين، كيعطي واحد المذاق زوين لهاد الكيكه. واصلا حنا غادي نزينوها بالبنان، يعني ممكن انكم ديروا اي حاجه. هنا كنبداو نزيدو الدقيق بشويه بشويه، تقريبا خدات مني كاس ونص ديال العنبه ديال الدقيق. هنا غادي نزيدو
جوج خمارات. في الاول قلت لكم 3 خمارات، غير جوج خمارات صافي. وغادي نكملوا الدقيق ديالنا كيف ما قلت لكم، كاس ونص ديال الدقيق. كتجي هي هذيك، ما كتجيش قاصحه وما كتجيش جاريه بزاف. صافي هنايا غادي نكونوا شاعلين الفران على درجه الحراره ديال 180، يكون سخون. نكونوا داهنين المول ديالنا بالزبده وبالدقيق. كيف ما كتشوفوا هذا هو المول العجيب اللي متوفر عنده يديروا، اللي ما متوفرش عنده ممكن انه يدير اي مول، ولكن هذا حيت فيه ديك الخويه الوسط هي باش غادي نعمروها. هنا كيف ما كتشوفوا هو ملي جبناه كيجي طبر بزاف، واخا تحمر ليا شويه، هذاك ماشي حراق ولكن غير تحمر ليا شويه، سهيت على الفران شويه. وهنا كناخذوا نص طرو ديال الحليب كنقسموه على جوج. كنديروا ناخذ واحد الكاسرونه كنديروا فيها فلون ديال الفريز وجوج معالق تقريبا ديال الكريم باتيسير وجوج معالق ديال السكر سنيده كيف ما قلت لكم في 4 لتر ديال الحليب. ونصف لتر ديال الحليب قسمناه على جوج. كنديروها فوق البوطه حتى كتختار لينا الكريمه ديالنا. من بعد كنخويوها في داك الحفره اللي كاينه في المول في الكيكه ديالنا، نخليوها حتى تبرد. وناخذ عاوتاني الربع الاخر اللي بقى لنا ديال الحليب كنديروا فيه الفلون ديال البنان، وكنديروا فيه جوج معالق ديال سنيده وجوج معالق ديال كريم باتيسير نفس الطريقه اللي درنا في الاول. كنديروها حتى هو فوق البوطه حتى كيختار، وكنكبوه على الطبقه الاولى اللي درنا بالفلون ديال الفريز. كتجي زوينه بزاف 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 سواء الكيكه او الكريمه اللي غادي نديرو. وهنا التزيين كيبقى على حسب الذوق. انا هنا اختاريت اننا نزين بالفريز والبنان والكيوي، ممكن انكم تزينوا باي حاجه بغيتو، اي حاجه عندكم. صافي هنايا كناخذ هذا المول كيف ما كتشوفوا هنا راه ما محروقاش، كنعاود نقولها راه غير تحمرات ليا شويه. صافي كنبدا نستف في الفريز قطعته شرائح، ماشي قطعته على نص ولكن قطعته شرائح. والبنان حتى هو قطعته على شكل الطولي، والكيوي قطعته على شكل دوائر غادي نديرو هو الاخر. كيف ما قلت لكم كتجي زوينه بزاف هاد الكيكه، كنتمنى انكم تجربوها. ومن بعد كندهنوها بالناباج. صافي كنحشيوها في الثلاجه حتى كتبرد ويبرد معنا داك الكريمه تشد في راسها. ودابا غادي ندوزو باش نحضروا سلطه اللي كتجي زوينه بزاف بزاف ومنعشه، وكتجي زوينه لا في المنظر ولا في المذاق. كيف ما كتشوفوا هنا عندي لوبيا مسلوقه، بطاطا مسلوقه، الخيار، الذره، الثوم، مطيشه سوريز، الملحه والبزار. ما غاديش نديرهم الملحه والبزار. وعندنا بصله مقطعه شرائح طوال. كناخذوا هنا واحد الطبزي كنفرشوا ليه الخس. كنديروا اول حاجه البطاطا مربعات، فوقها اللوبيا اللي سلقناها، فوقها قطع ديال الخيار. من بعد هنا غادي نديروا الطون. كيف ما كتشوفوا انا راه كنحطها بطريقه عشوائيه بلا ما تبقاو تستفوا، هذا الذره حتى هي. هنا كناخذوا البصله اللي قطعناها شرائح رقاق ما تكتروش. هنا لي طوماط سوريز كنحطوهم هكا بشكل عشوائي حتى هما. هنا قطع ديال لافوكا، ديروا لهم واحد شويه ديال الحامض، واحد رشيشه ديال الحامض باش ما يتكحلش معنا. وهنا قطع ديال الموتزاريلا، ديال الجبن الموتزاريلا نحطوهم هكا حتى هما. ومن بعد غادي ناخذوا اللي متوفر عنده هاد السوريمي يمكن انكم ديروا، اللي ما متوفرش عنده صافي نكتفيو غير بالطون. صافي هنا اخر حاجه كنديروا الزيتون باش كيعطينا داك المنظر زوين.
وقطع ديال البيض مسلوق سهله، ما فيهاش مقادير بزاف وما فيهاش الوقت بزاف، و كطلع ما غالياش وما رخيصاش وما مغليه حتى شي حاجه، كلشي متوفر. وهذوك الحوايج اللي غيجيوكم مثلا غاليين او ما كاينينش ممكن انكم تستغناو عليهم. صافي هنا كيف ما كتشوفوا خديت واحد الاناء درت فيه شويه ديال الموطارد وشويه ديال المايونيز وكنخففهم هكا بشويه ديال الزيت. كيف ما كتشوفوا راه واخا قلت لكم ملحه وبزار، انا راه ما درتش الملحه والبزار حيت اصلا سلقت اللوبيا في الملحه وسلقت حتى البطاطا في الملحه، يعني عادي كيجي المذاق هو هذاك. وهاد لاصوص كتجي زوينه بزاف اللي كندير فوق منهم حتى كتعطيهم واحد البنه واحد اللذه وكتعوض لينا الملحه والبزار. وهذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي زوينه بزاف. وهذا الشكل ديال الطويبلات ديالها اللي حطيت معكم من ضمن ديالها، من ضمن التحضيرات اللي حضرت هما هادو اللي درت معكم اليوم، اللي هي كيكه وسلطه وكريوسات اللي كيجيو معمرين هكا خفيف، معمرين بلا نشون وبلا دانت فيمي والفرماج ديال الساندويتش. وهذه هي الطويبله ديالنا وجينا النهايه ديال الفيديو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى تجربوا هذه الوصفات اللي حضرت معكم اليوم، اكيد غادي يعجبوكم. وكيف ما كتشوفوا ساهلين واقتصاديين. وبسلام عليكم وفيديو جاي ان شاء الله. وكيف ما العاده الى عجبكم فيديو خليوا لي جيم، واللي مازال ما دارش الابوني دير لي ابوني. السلام عليكم.